نفس كاليلي، آسية كاليلي، نظر سير، مرجانة داك ديفران، براك يلمز. المحامية جابت لكم هالغراض. اوه، شو كل هالدعم هاد؟ نحن ما في إلنا هدايا؟ بلا حكي فاضي، سدي لبوزك، من غير شي الأوضاع مكركبة، خليكي بحالك. تعي. يا رب احمينا. رح ينفجر مخي ورح تجيني جلطة كمان. كيف صار هيك؟ قلي كيف؟ الكناين بالسجن، نظر بالسجن، براك بالسجن، براك، لا وهداك الكلب بكل بساطة هرب. هلا بيكونوا ميتين رعبة، يعني السجن بالنسبة لهم مكان غريب، في حرامية، قتالين قتلة ومجرمين. أخي امشي، خلينا نعمل شي، مندور على هالواطي، وحتى لو ما لقيناه المهم ما نقعد. أنا بجن إذا ضلينا قاعدين هيك. لك إذا بنقعد بيكون أحسن أخي، بلا ما نتورط بشي مصيبة جديدة. اشتركوا بالقناة لمشاهدة جميع الحلقات، ولا تنسوا تفعيل زر الجرس.